Radio Plus, plus qu'une radio. لكم لهذا الحضور المكتف. نلتقي اليوم في نفس المكان الذي سطرنا فيه معا استراتيجية عملنا. نلتقي بعد سنة حافلة بالعمل، سنة لم نعرف فيها معنى العطلة السياسية، سنة راكمنا فيها رصيدا مهما من الإنجازات، سنة أثبتنا فيها جميعا أننا الناس ديال الكلمة وديال المعقول. يعني اليوم ختمنا اللقاءات الجهوية هنا في مدينة أكادير. كانت مناسبة باش نقدموا العرض السياسي ديال الحزب ديالنا اللي اشتغلنا عليه منذ شهور، اللي كانت فيه واحد يعني la plateforme ديال النقاش وديال الحوار والتساؤلات مع المناضلين، وكذلك كنسقسيو حتى يعني التوجه ديال المواطنين. جبنا عرض سياسي اللي فيه اولا يعني شكون حنا، شنو هو التموقع ديال الحزب ديالنا، وكيفاش شنو هما les valeurs اللي كنكونوا بهم يعني هاد المجموعة ديال الافكار ديال الناس اللي كيكونوا الحزب، وكذلك التطبيق ديالهم على ارض ديال كيفاش كنشوفوا النموذج ديال التنموي كما نادى ليه صاحب جلاله. وحنا يعني اليوم فرحانين انه يعني من القوى السياسية اللي وجدت هذا العرض بقوة تشاركيه يعني مع الناس، لانه كانت واحد la consultation، كانوا des sondages، كنسقسيو الناس، كنشوفوا الاولويات، واتضح بانه لا يعني في ال sondage اللي عملنا مع المواطنين ولا في ال sondage كذلك اللي عملنا داخل الناس المناضلين اللي وصل تقريبا ل 4300 واحد اللي تسقسى، كل الاولويات هي التشغيل يعني والصحة والتعليم. و donc جبنا واحد العرض، وهذا العرض ماشي فيه فقط تشخيص، فيه تشخيص، فيه حلول، فيه نموذج، فيه شنو هي الافاق ديال المستقبل، فينا هما اشحال ديال les emplois يمكن لنا نمشيو، كيفاش نمشيو في افق يعني 2025، وكيفاش المغرب يمكن يتبدل يعني من الناحية الاقتصادية ومن الناحية الاجتماعية، معهم انه كيمشيو بجوج. وكذلك احنا فرحانين باش انه يعني المناضلين قرروا باش يكون يعني كما كان في الماضي انه بشكل مضبوط. الان يعني الديمقراطية الاجتماعية هو توجه كبير اللي غادي نمشيو به ان شاء الله باش نحاولوا ندافعوا على هذا المخطط، يعني هذا الموديل ديال التنمية اللي غادي يكون، لانه هذه هي الرؤية ديالنا حنا، وحنا غادي نشاركوا يعني مع les autres acteurs politiques والحكومة، وهذا غادي نشوفوا المؤسسات كيفاش غادي تنظم هذا الحوار، وعلى الاقل عندنا واحد الفكرة موحدة. اي اليوم تجمعي سقيتيه غادي تكون عنده هذه الفكرة هي اللي غادي يدافع عليها، وغادي نسمعوا الافكار الاخرين، وهذا الشيء غادي يغني النقاش داخل البلاد باش ان شاء الله نعطيو لصاحب جلاله بلي يكمل هذا الشيء واحد العرض اللي هو في المستوى ديال المتطلبات ديالو. Radio Plus, plus qu'une radio.